زول في الاول هو كان غادي تحسسنا كهذه الوقت كي بغير وكنا السلام عليكم سيدي ربي وكنا ديال الوقت كي غادي نساعد الوقت فازل قلنا بوتيتر سمني غادي سيدي ربي ان نرني نولي كرا نتمغلي وين كرا الحوايج اللي ثاني يقدسن استمغلي النظم بغي وقف لنا شتاكي كنت وكاد غادي تحسسن وكاد غادي تولينا كثوره كنت السوسره وكنا نزال وكنا ضرب السيمانه غادي تفهمن صروح القدس هي اليون ديال يوث ذيكنا اين عندي القايث بواليس امين الله ربي هكذا الراون وقت كاع كريف السنيك ولكن السوسره ولكن كشي السيمانه راه غياوين راه غيولهن كشي راه غيتفنفس كشي راه غادي يمكن نفهم ذا شو اذا المقصود بين القرض كوالي فكرة أرزانا فكرة سيدي الفهمة صورك يمكن نرني غادي تمسنيني ضرب السيسم نمي قد سن يسوع المسيح نزول لك ناس المسيح آمين آمين زكي بغي غدا نهضر في فمي يسوع المسيح يدفقني مانيس يمذنن ذي الإنجيل يوحنا دي انجيل يوحنا نولي يسوع المسيح شحال تيكال يقارزن يهضر يمدن ويقارسن نكيني مع ناس سيغ نهضر في لي سيت جو سوي يقلان دي ليفانجيل دو جون بيان سور نهضر في السفاياكي سيغ نعرض نهضر في نزواروث المعنى يسوع المسيح نولي دي انجيل يوحنا شحال تيكال يقارسن نكيني جو سوي انا زمان ولين ذي الانجيل يوحنا 6 35 ينسن نكينين ظهرهم انتزرت نولين ذي يوحنا 8 12 ينسن نكينين تفات ندونيث نولين ذاغن ذي يوحنا 10 7 ينسن نكينين تبورث نزمرن دي ضربي نتقضايث ذي يوحنا 10 11 نيسن نكيني ذنكسا العالي ذي يوحنا 11 25 ينس نكيني حقو سير الميتين جو سوي لا ريزوريكسيون اي لا في ذي يوحنا 14 6 ينسن نكيني دافريد تيدت سودارث انولي داغن ذي يوحنا 15 تصدارث ثم زوروث ينسن نكيني ترى نصح نغ انتيدس دونك اكاكين يسوع المسيح يقفغا ادي فكني مانيس يوكاد يدي تحسسن يوكاد يدي تدورن يوكاد يدي سكن ثمزوغ اذا شو اذا المقصود من يسوع المسيح ذا شو يقفغا يسوع المسيح في دينين يوكاد يدي تحسسن ذا شو يقفغا الدينين ان كوني غساكين يلان ذي الجيلاكي ذي الوقتاكي نتورا ومن باللي غادي دينا يسوع المسيح ديال الوقتني وتدينا راه كان يوكاد يلان دينا لو معنى المقصود يلان ذي المقصود اللفظه يجي يعنايا ولا نكوني يبغى ولا نكوني اثنيسي اكن يقلا انولي ذاكي الانجيل يوحنا يسوع المسيح يقرض لنقول تكلت جو سوي تسندا اكزمر اغيوين وولكين دينا يسوع المسيح ذا شو يبغى يسوع المسيح اثيدي يفهم غافين يعنان ثماذ انس اياكين يتمثل في السماثين ذين الاغيوين ادن مكثين ذا شو يسينا سيدي ربي موسى مي كفا تيشكا يوكن غادي يسفر اكذوز تاكذيس تيثمورث ناث اسرائيل لو كان نروحو سريد غار الاكزود راه تفرات نعرف كثفت نتفغا فوس ثلاثه تصدر تيس 11 تصدر تيس 14 نولي بلي مدي موكر ربي موسى ذاك الظروف دا شو جدينا ناس موسى يناس ربي ناس ذا شويه نكيني يوكن اضروحها غار فرعون يوكن اتسفغا اكذوذ ديك ثمورث مصر ناش جدينا ربي ديس دارت تيس 14 تجور المحرشه كاين فوس ثلاثه نولي بلي ربي يناس دي موسى نكيني ذوين يلا Je suis celui qui suit. ذا شو سينا النظام دا يا ناس والنظام ينك أكاكين على الرأس الوجاف يوراو ناس إسرائيل
إنسان باللي وين تسمان اللي يشقايد ار غرمون. Celui qui s'appelle Je suis m'a envoyé vers vous. Et يسوع المسيح نولي ذاك الانجيل يوحنا لما كيكتب يمانيس جو سوي. دونك ذاك غنولي يسوع المسيح يبغى يفكن ثربانيث إنس بلي إني با كان ماشي كان مزان لو معنى ضربين ذاغن ضربين ستيماتيس ضربين اونتيرمون ماشي ذا مذان كان ذا مذان الصح يتحلفوا كنتحلفوا يكلين يلوز كنا اللوز يا كنعقو معنى يسان ذا الأذمان نظام ضربين سي منيس. انولي يتمثل للانجيل يوحنا فنقط زواروث فاش نبغى نهضر الساكين اميك يدي في مانيس ذي ثزواره سندا نزمر نروح ثرا انولي ذي الانجيل تجور يوحنا يخفو 6 فصدر 35 إنيس يسوع المسيح نكيني ظهرهم أنتو دارت. Je suis le pain de vie. C'est comme ça qu'il s'est présenté. أكا يديف يسوع المسيح إيمانيس يمذنن دي قبل ذي الوقتني. ذا شو إنزمر نفهم سوى نشتكي. ذا شو إذا المقصود لاغن يسوع المسيح ذكوين يدينا أكاكي. نزريوك ذي الوقتني الماكله شغل الماكله تاع زوران تنوث اسرائيل من الغادنيني تقول اسرائيل اغروم نتا غير الاساس الماكله داير ميم نكون نسلق فايل مالادنيني انشغروم المعناس انتش الماكله نعنات الماكله الماكله سان لامبورطونس جينس كوين يعنان ثدرتنا كوين يعنان ان رنينا اي اكاكين يسوع المسيح ديالنا يمثل كاين ذاخروم انتو زارت دونك المكلايين داين اقلها داين اقلقا يوكن النرني يوكن نيم غور يسوع المسيح يندا ولكن يوكز يحسن يزيد تحسيس ندير الوقت ني وقبل ومن بعد ملي يخدم المعجزه ني نصبر كيف nous snarner dans la multiplication des pains. زران بلي كيسوع المسيح يسنكمل يوثنا المعجزة يقول دا ماشي يوث تيكل كان سيني فردان يقول دا إلى multiplié les pains يقول دا يسج 5000 ليفاذ 5000 ليفاذ d'un coup شغل يسوتر سكرا سيون وغروم وسكرا نيحوتيون يسج أطاس اللعيبة دونك يخدم ميراكل يسنرنا أما ذا غرومني أما الحوثني من فغان أدنيني أنولي ومن بعد من يخدم اشتكي إمذانني يقدرن نشتكي كتشانس غرومني غروان كتشانس الحوثني أروان نولي ومن بعد حوسن غاف يسوع المسيح ومن بعد نحوسن غاف يسوع المسيح أمي إثني ديقوف يسوع المسيح ذا شو إذن دينا يسوع المسيح مثل دوفان ينتحوسن في الناس ومن بعد وفانتيد أنولي ذا شو دينا يسوع المسيح الإنجيل يوحنا توجور يخفو 6 تصدارت ثيس 26 ذا شو دينا يسوع المسيح نسن تيذس en vérité je vous le dis vous me cherchez non parce que vous avez vu des miracles, mais parce que vous avez mangé des pains et que vous avez été rassasiés. نسمع دينير تيزس أتحوس ماشي خطرت ولا من المعجزة لما أنا خطرت في الشام يرنا فروح لا شو زندك من يسوع المسيح الناس دار 27 إني يخدمت الماكلة ونخترها travailler non pour la nourriture qui périt خدمت ماشي غاف الماكلة اللي يخسرن mais pour celle qui subsiste pour la vie éternelle et que le Fils de l'homme vous donnera خدمت أفتينا كثير أنا وندي فكنت تودر تلف ده
كميس نفونادم راون ديفك خاطر ذنتا إقمار كان سيدي ربي سطفي حينس سطفا إنس إذا كي يسوع المسيح إذا شو إقفا زنديني باللي يسوع المسيح مزنديني كيني ذا غروم من تودرت ماشي ذا غروم أراث شو ماشي داين على الصفلا أرفع بوطي لو معنى داين ينفان أين النظام نظرا بليك أمثال يسان ثذرت ذي الجسا ويسال لغان ثذرت ذي الروح ذاكي غنولي يسوع المسيح يتفهمت يصدر 26 من تصدر 27 يخدم لا ديفيرونس الناس اللي كانوا يدوسان كانوا يتحوسوا غافين على شارن بوطنون غافين على كانوا يصلون لو معنى يسوع المسيح الناس تحوس ثرا غافين شتاكي لو معنى حوست غافين ونفنرا حوست غافين ونفنرا تكمل يسوع المسيح الناس خطر ضربين سيمانيس ماركان ستالاينس المعنى ربي هكاثيد يوكن ذيلي ظهرهم انتودرت يتسكربين تسين على قفلن هذا السيديس تسكربين تسين على قفلن ذا السيد انتودرتيس يسكمل ديس دارتيس 28 يناسن كو دوفون نوفا الناس دي مثلا ذا شو انا نخدم يوكن نخدم اين على سياجفن نغل شغال نسيد ربي مقلت كان يتمثل في 30 دي 26 يسوع المسيح يناسن الشغل نسيد l'œuvre de Dieu c'est que vous croyez en celui qui l'a envoyé اي ناس نكمل نسيد ربي سي كتمنم سوين يدشكا لكن يسوع المسيح يبغى غديني مثلا النير باللي كديروا حركه هكاكي باللي كضرب بين سيماني سيتي دشكان يوكنا ذي سن كمال المهمه سندام يروح يوكنا ذي تشنفك ذا السفل فلاك فلان فلي ذاعن اساكين يوكل ميلا نومن يس انسون ثوذرث اندماء مسيح تيكن كيني إذا غروم تدارت ولا قران نحوس فلاس سوذم النظام دايور فاش تاكسني هنا حوست غافين ونفنرا وتحوس مرة في اللي خاطر خدمة المعجزة لو ما حوس في اللي خاطر تشام ثروان التصيف مثلا في سماتين يتحوسن غاف يسوع المسيح كان كاين افيك ان موفيز موتيفاسيون باسكو حوجنا الحاجه بتاتر يبغى اذ يحلو بتاتر يبغى غادي يوضع كرا الامور دونك تحوسني وكنا دي سين يسوع المسيح وكنا ضوضن غير الامور كاين فريمون دينا ماشي داين يخصن المعنى ولا قرا غادي لي يشتكي الساس بين انا غيذكرن الحوس يسوع المسيح خاطر يسوع المسيح ربي يشجع سيد يوكنا ديالي غادي تساوي السلاك لا اين يجيب الحالات نكمل جوستومون شنو يسوع المسيح دا شو يجيب الحالات نكمل سي كو اتمنم يسير دونك ساكي يسوع المسيح يساوي لنا دي وكن اللي ذوكاد اريا من النيس ذوكاد اريا راس يفكن اريا يفكن تودرتنا انتا ذوكاد اريا يوكلن تودرتنا انتا عفاش تاكين سني يسوع المسيح دونك الفغي مربي l'œuvre de Dieu نشون نسيد ربي سي كو اتمنم وين يودشكا دونك ساكي يسوع المسيح راهم الدنيا اللي كني دينا غادي الوقت النيا اي فغا سي كاس داو اللي يسوع المسيح يديروا حركه هكاكيا بارازار يروح خاطر ربي يهكا ثيد يوكنا ديالي تساويل السلاك يمثلن لكن منظرة يتمثل في السماثين وكذا غادي تحسسن باللي امذان سقمين يقذنف ادم يخشم ذي الموت ديال الروح يخشم ذي الموت ديال الروح ربي سي الوقت اللي يهكا تساوي للسلاك يمذنن تساوي المسلاك ذي يسوع المسيح يسوع المسيح يدشكا يوكن سكربين راه من يس هذه سون ثوذرت الفداء
دونك ساكين المسيح هناك جو سوي لو بان دو فين كاين ظهروا من تودرت وين ريتشن اللي سوى تودرت ساكين ميلا نقبل يسوع المسيح هذا السيد نقدم سلكنا ذا شتني راه غادي يفكن تودرت ذا شتني راه يسغل في الموت يلان ذينا ذي ترويحتنا تفكرنا حوايج بيان سور تفكرنا سان ثودرت التدير لو معنى التدير ديال تفكا لو معنى ضعنا يثمث تيسمثين التدير ديال الروح يعني حوايج يثمث تيسمثين يمكن الساكين ادن الدم اين كني غادي يفكر ربي يمكن ادني دير اني دير الروح يبغي كينيا وين غادي تحسن بلي يسوع المسيح يروح حد غاف وين شتاكين il n'a pas cessé d'insister. Il dit, je suis le pain de vie. Je suis le pain de vie. يتكمل آية مثلا 30 فغير كنا ويغ صدارت 55 توجور دي جون. Alors Jean 6 55. Jean 6 55 لا جوتينا يسوع المسيح ينيسن en vérité je vous le dis si vous ne mangez de la chair du Fils de l'homme et si vous ne buvez son sang vous n'avez point la vie en vous-même ميلا وتشمارا ستفكا نميس البنادم ميلا وسويمارا سكذامنيس وسومارا ثوثرث ذيكون ماشي نفاديني سكون شتاكي ديفاديني بلي كانوا غالب بلي كانيبال وكذا راه يتشن سيفكا البومدان مي سكون شتاكي يفغا ديني يسوع المسيح بلي كيروح يوكن اذيفك ايمانيس ذا سفل في الجلتنا يزرع سندان يدي يروح يسوع المسيح مدي بلوان وكنا يتوصلف ذا شو دينا ناتورال كل شيء ينكمل بوركوا خاطر وقف الذي يروح يزرع سندر يروح حد يوكل هذه في كتاف كاينس ذا سفل في الجلتنا يروح حد يوكل هذه في كتاف كاينس ذا سفل يروح حد يوكل اذا منيس مرن يوكل اذا منيس اذرين ذاين السكين ارا يمحون اغي يسردن سيم كل ذنوب اغي تاوين غير الموت دونك السكين يثمتين الا يون الحل يسلكنا ذي يسوع المسيح ذي تكان ذا فاش كينا ذنكيني اذا غروم انتيذت ذنكيني اذا غروم انتودرت وين ونشارع سيتفكاينو وين ونسوارس قدامني ونتسارع تودرت اللفدا يسوع المسيح ذي كان انت كان دي روحاني يوكن اغدياوين يوكن اغديفك تودرت اللفدا ولا شويه ظن ونرزي مالا غادي لين هو يدي القاعة يزمر نكمل نشتكي خاطر يسوع المسيح يسنكمل نشتكي اون بون فوا بور توت انولي يثمثل ثيسمثين مي يروح يسوع المسيح يروح هارون ظروف يوكل شغل الشيطان صور الشيطان يبدو ديون الوقت يجرفيت غاف غروم ميلا ربي تدير الناس وغروم كذا يقال وزور كذا يقال غروم الناس يسوع المسيح L'homme ne vivra pas de pain seulement, mais de toute parole venant de Dieu. Vraiment, on dit que c'est maintenant يسوع المسيح نتسام إذا بغينا ربي لأن كي تتوالى دي الشابيتال مزوالون نجون الناس دي الشابيتال مزوالون نجون شو دينا إنك دي جون 1 إنك au commencement était la parole et la parole était avec Dieu et la parole était Dieu. Donc, les azouara, il a ouawal, et awal, il a oukdarabé, et awal, il a oukdarabé, était Dieu. Donc, l'homme, c'est qu'il ne vivra pas de pain seulement, mais de toute parole qui sortira de la bouche de Dieu. Et la parole qui est sortie de la bouche de Dieu, c'est Christ lui-même qui est descendu en chair. D'ailleurs, il dit, le chapitre 1er, et la parole était faite chair et elle a habité parmi nous, pleine de grâce et de vérité, et nous avons compté sa gloire, une gloire comme la gloire du Fils unique, venu du Père. Donc,
يسوع المسيح اللي صبن ذي تفكا ضربي اللي صبن ذي تفكا سوا وليس إذا وان ربي أكما أو تبع يجزمرن أديلي غساكي ذي السبان السلاكي يسوع المسيح كان يسوع المسيح كان إذا فريد d'ailleurs قلت النظام نكمل يقول لي دينا جو سوي لو شومان لا فيريتي اي لا في هاد نفهم هاد نهضر غانا افون شتاكين اي هاد نهضر غانا افلي جو سوي ني دينا لي فغي كيني غاوني تحسيسنا ساكين بلي يسوع المسيح كان يدي روحا يوكنا ديالي للسبع للسلاكي فغاديك فورس ولكن إلا عندنا المسيح البركه نيلو غاف تدرتيك غاف تدرتين أو التما آمين.